Bonjour, bienvenue dans cette vidéo consacrée pour la deuxième unité et on va commencer par le premier chapitre. Donc le premier chapitre c'est le mécanisme ou bien les mécanismes d'absorption de l'eau et des sels minéraux par les végétaux chlorophylliens. Alors بالنسبة للإشكالية ديال هاد l'unité هادي كتكون عندنا la plante ou les végétaux en général. Donc les végétaux, à savoir les plantes chlorophylliennes, sont des producteurs de, des producteurs de la matière organique. De la matière organique. الدور ديال هاد la matière organique اللي هي المصدر ديال l'énergie pour les consommateurs. يعني اننا حنايا تنتغداو على الماده العضويه. هاد الماده العضويه دونك كنتغداو على الخبز، كنتغداو على الفواكه. هادشي كامل اللي تناكلو تيعطينا طاقه. هاد الطاقه هادي بطبيعه الحال فهي عباره عن طاقه كيميائيه. دونك il nous donne de l'énergie chimique. وقلنا هاد la matière organique il est composé essentiellement par trois constituants: carbone, hydrogène et oxygène. On peut même trouver d'autres constituants. هاد المركبات هادو هضرنا عليهم في la matière organique. قلنا عندنا فيهم les lipides, les protéines et les glucides sucariés. Donc هادو هما les trois éléments là, les trois catégories de la matière organique. Les essentiellement composée par le carbone, l'hydrogène et l'oxygène. هادو هما اللي تيعطيونا l'énergie chimique. l'énergie chimique يعني كتكون sous forme d'ATP. دابا الإشكالية هي أن هاد la matière organique شكون اللي تيصاوبها les végétaux ولا les plantes chlorophylliennes. كيفاش تيصاوبوها؟ دونك تيصاوبوها باغ واحد الميكانيزم اللي هو لا فوتوسينتيز يعني تركيب الضوئي. هاد الميكانيزم هو اللي تعطينا لا ماتيير اورغانيك. كيفاش كيتم اولا كيفاش كدار هاد لا فوتوسينتيز؟ يعني النبته كيخصها لا لوميير، كيخصها الاضاءه، تيخصها لي زيشونج les échanges gazeux. يعني كيخصها CO2 والأكسجين. يعني ça dépend de la lumière. مثلا فاش كتكون بالنهار فهي كتاخد CO2 وكتطرح الأكسجين، وبالليل كتاخد الأكسجين وتطرح CO2. وتيخصها كذلك l'eau et les sels minéraux. دونك هادو هما المكونات لا ماتيير بروت، الماده الخام اللي من خلالها كتركب لا ماتيير اورغانيك. وهاد لا ماتيير اورغانيك كيستهلكوها الكائنات الحيه لي كونسوماتور باش تحصلوا على الطاقه. وهاد الطاقه هي اللي كتمكنهم باش انهم يديروا لي زاكتيفيتي كوتيديان، يعني الأنشطة اليومية. مثلا فاش كتهضر، فاش كتجري أي حاجة، فاش كتفكر أي حاجة كديرها فكتخصها طاقة. وهاد الطاقة قلنا راه كتجي من المادة العضوية اللي تتنتج من طرف لي فيجيتو باغ فوتوسينتيز. دونك هاد لي فيجيتو فتنسميوهم دي برودكتور دو لا ماتيير، de la matière organique. Donc la matière organique il est consommé par des êtres vivants. Les huma consommés par les consommateurs المستهلكين. دونك المستهلكين دونك تلقى المستهلك من الدرجة الأولى، من الدرجة الثانية، من الدرجة الثالثة ainsi de suite. دونك كنهضروا على لي شين تروفيك، السلاسل الغذائية. داكوغ. الوغ بالنسبه للاشكاليه ديال هاد لاكتيفيتي هادي غادي نمشيو لهاد النقطه، غادي نحاولوا نفهموها اكثر. كيفاش ان النبته، هاد لي فيجيتو، هاد لي بلونت essentiellement les plantes vertes
les plantes vertes وكنسميوهم كذلك les plantes chlorophylliennes بلانت كلوروفيليان. هاد لي بلانت كلوروفيليان قلنا تستعمل هاد المكونات اولا هاد المركبات. غادي نركزوا على لو اي لي سيل مينيرو، كيفاش ان النبته كتابسوربي الماء، كتابسوربي كتمتص لو absorber l'eau et les sels minéraux. تنعرفوا مثلا ملي تتكون عندك واحد مثلا دار باغ اكزومبل فيها دو تاج، نسف لي عندنا البروميير، هاد باش تطلع الماء من هنا لهنايا خاصك واحد لا بومب، واحد لا بومب تكون عندها واحد لا بويسونس تيل كو، يعني خاصك واحد شي حاجه اللي تدفع هاد الماء باش يطلع من هاد المستوى لهاد المستوى. اذا فما بالنا مثلا نتلقاو واحد النبته اللي ممكن مثلا تتلقى فيها واحد لا هوتور تتوصل باغ اكزومبل حتى 4 متر ديال لا هوتور. كيفاش تطلع؟ يعني on sait très bien باللي ان لو et les sels minéraux كتابسوربيهم النبتة par les racines. donc الماء تيجي ولا les sels minéraux تيجي من le sol, il est absorbé puis تيطلع vers les autres constituants ديال la plante. مثلا بالنسبة للوراق، إذا بالنسبة للوراق هنايا كدار فيها لا فوتوسينثيز. لا فوتوسينثيز يعني لا فوتوسينثيز قلنا كتحتاج النبتة لو إلي سيل مينيرو. دونك لي سيل مينيرو فراه تيجيو من هاد لابارتي هادي من لو سول حتى الوراق حتى لي فوي. دونك حنايا بغينا نفهمو كيفاش كدار هاد العملية هادي ديال لابسوربسيون دو لو. دونك إلا جينا لي غاسين هاد لابارتي هادي غادي نحاولو نديرو ليها واحد غرونديسمون، غادي نلقاو بان لا غاسين كيكون فيها واحد لا زون، هاد لا زون كتسمى لا زون بيليفير، زون بيليفير. هاد لا زون بيليفير كيكونوا فيها دي بوال absorbants، دي بوال absorbants. alors هاد لي بوال absorbants هما اللي كيديروا لابسوربسيون ديال لو اي ديال لي سيل مينيرو. دونك بغينا نفهمو اكثر هاد لابسوربسيون، واش النبته عندها الفم على او نيفو دي راسين، كيفاش انها تقوم بامتصاص الماء والاملاح المعدنيه على هاد المستوى. اذا اول حاجه غادي نبداو بها هو نحاولوا نفهموا مثلا ملي غادي نهضروا على البوال ابسوربون، بوال ابسوربون اللي على مستوى اللي كيكون في لي غاسين على مستوى لا زون بيليفير، هو اللي كيابسوربي الماء من لو ميليو اكستيريور، من الوسط الخارجي للوسط الداخلي. الوغ هاد لي بوال ابسوربون هما قلنا سو سون دي سيلول، خليه. اش من نوع من الخلايا؟ سيت اون سيلول فيجيتال، سيلول لا سيلول فيجيتال. الوغ لا سيلول فيجيتال ملي غادي نجي نشوف لا ستركتور ديال لا سيلول فيجيتال غادي نلقاها بهذا الشكل. دائما كيكون عندها واحد لا باروا سكوليتيك. دونك هاد لا باروا سكوليتيك موراه تيجي لا ممبران بلازميك. مثلا غادي نرسم واحد الخلية اللي هي بلاسموليزي. دونك nous avons la paroi squelettique. عندي بزاف ديال التسميات، دونك كنسميوه paroi squelettique ولا paroi cellulosique ولا كنسميوه aussi paroi pectocellulosique ainsi de suite. موراها تيجي قلنا هاد لا بارتي هادي سي لا ممبران بلازميك.
ensuite nous avons في هاد البلاصة هادي الداخل ديال لا ممبران كنلقاو فيه le cytoplasme. Donc au niveau du cytoplasme كنلقاو فيه des organites. هاد les organites يعني عضيات صغار بحال مثلا les mitochondries اللي كيديروا لنا ديغراداسيون ديال لا ماتيير اورغانيك باش تعطي الانرجي. وفيها واحد العضية اللي مهمة بزاف في هاد الدرس اللي هي لا فاكيول. دونك سي لا فاكيول اللي هي الفجوة. هاد لا فاكيول هي واحد سي كوم بحال واحد لا سيتارن اللي تيتجمع فيها لو. الوغ وعندنا بيان سور ما نساوش النواة النوايو لو نوايو. دونك سو سون دي سيلول اوكاريوتيك خلايا حقيقية النواة فضروري كنديرو لو نوايو. Et voilà, pour cette cellule, ou bien en général, la cellule végétale, elle est composée بهاد المكونات اللي شفنا لحد الآن. وعندنا بيان لي كلوروبلاست البلاصة اللي كيكون فيها. دونك هنايا اون جينيرال كنهضر على لا سيلول فيجيتال. دونك كيكون فيها لي كلوروبلاست كيكونوا في لي سيلول ديال لي فوي، بحيث على مستوى لي كلوروبلاست كدار لا فوتوسينثيز، يعني التركيب الضوئي او لا تركيب المواد، تركيب المادة العضوية، لي ليبيد، لي غليسيد، لي بروتين، انسي دو سويت. بالنسبه فاش غادي نرجعوا لا سيلول فيجيتال ولا البوال ابسوربون، كيتميز هذا البوال ابسوربون هو خليه سي اون سيلول فيجيتال، هي عندها واحد الخاصيه ديال كيكون الونجي، اون سيلول فيجيتال الونجي، حيتاش كتكون عندنا لا غاسين وكيكون على مستوى واحد بوال بزاف ديال لي بوال كتسمى زغب الامتصاص. وهذا زغب الامتصاص كيكون كتير باش كيعطي واحد لا سورفاس دو كونتاكت مع لو سول، من تما باش ابسوربي الماء. الوغ دابا لابسوربسيون دو لو الا بغينا نشوفو كيفاش لا سيلول فيجيتال، هاد لا سيلول عندنا لو ميليو. دونك باش نفهمو نديرو وحده اخرى اكثر. الوغ كيفاش لا سيلول، كيفاش البوال ابسوربون كي ابسوربي الماء ا بارتير دو ميليو اكستيريور. دونك ملي غادي نديرو لا سيلول قلنا كيكون عندنا هاد لا بارتي هادي. دونك غادي نديرو مثلا واحد لا سيلول شارجيسونت. دونك كتكون عندنا لا فاكيول هي اللي تتاخد واحد المساحه كبيره. دونك لا فاكيول، دونك هاد لو ميليو فكيتسمى لو ميليو اكستيريور، باردون لو ميليو انتراسيلولار، وهنايا لو ميليو اكسترا cellulaire. donc milieu intracellulaire et milieu extracellulaire، وسط الخارجي ديال الخلية وهنايا الوسط الداخلي ديال الخلية. كيفاش ان الماء تيدوز من هاد الوسط، يعني لابسوربسيون ديال لو ça veut dire ان الماء تيدوز من الوسط milieu externe extracellulaire le milieu intracellulaire. كيفاش تيدوز، شنو تيتحكم في لو باساج دو لو à travers هاد لي كونستيتيون à travers يعني paroi squelettique. donc déjà la paroi squelettique كيفاش كيخلي الماء انه يدوز. donc هاد la paroi squelettique فكيكونوا فيه دي بور. دونك لي بور بحال الثقوب من تما تيدوز منهم الماء، يعني ما عندوش مشكل. ابري كيجي لا بارتي ديال او لا ممبران بلازميك. دونك الماء كيفاش كيدوز من هاد لا ممبران بلازميك، الا خدينا لا ممبران بلازميك وحاولنا نديرو ليها واحد لا ستركتور ديالها، فغادي نلقاوها الي كومبوزي بار اون بيكوش ليبيديك. alors هاد لا بيكوش ليبيديك كيكونوا فيها دي كانو، voilà des protéines. donc عندنا ها الكوش الاولى كوش بروميير كوش، هنايا كوش 2. داكشي علاش كنسميوه بي كوش ليبيديك. دونك هاد ليبيديك علاش سميناها ليبيديك، حيتاش كتكون من واحد انصومبل دي زونيتي، هادو كاملين كيتشابهوا. الا خدينا هذا ودرنا ليه التكبير نشوفوا مناش كيتشكل، غادي نلقاو سو سون دي فوسفوليبيد. دونك هذا ممكن ناخذ هذا ممكن ناخذ، يعني نحاول نقلبوه.
Donc دير بحال كدا. Donc هذا c'est un phospholipide. Phospholipide. هاد لي فوسفوليبيد فيه دو بارتي. واحد البلاصة هادي كنسميوها تات هيدروفيل، وهاد لا بارتي كنسميوها كو hydrophobe. Alors hydrophile ça veut dire محب للماء، hydrophobe يعني كاره للماء. علاش هو محب للماء؟ حيتاش إلي كومبوزي كيتكون مناش، كيتكون من الفوسفات اساسا، وكيكون فيه الجليسيرول ainsi de suite. donc l'essentiel فيه الفوسفات وفيه الجليسيرول. وهاد لا بارتي هادي الي هيدروفوب كارهه للماء. الحاجه ولا الماده اللي كتكون كارهه للماء سي لي اسيد gras. يعني il est composé par essentiellement par les acides gras. يعني ce sont des lipides دهن. شي حاجه دهنيه راه ما كتلاقاش مع الماء. يعني فاش كنديروا مثلا فاش تنجمعوا الماء مع الزيت دائما تلقاو الماء هنايا والزيت تلقاوها الفوق. دونك ويل الفوق. الوغ باش يتلاقاو كنزيدوا لي مثلا كنزيدوا الصابون، كنديروا لا سابونيفيكاسيون، تنخلطوهم عاد ممكن يتخلطوا. دونك اما في الحاله العاديه راه ما كيتلاقاوش. الوغ فوالا بالنسبه لا ستركتور دو لا ممبران plasmique. Donc la membrane plasmique il est composé aussi par des protéines. donc كنلقاو فيها des protéines. عندنا واحد لا بروتين كتسميوها protéine transmembranaire. مازال غادي نشوفوا شنو هو الدور ديال هاد لي بروتين. دونك عندنا دي بروتين périphériques ainsi de suite. alors بالنسبه للماء ملي تيجي اترافير هاد لا ممبران هادي ممكن انه يتلاقى مع هاد ليطات هيدروفيل، ولكن اون فوا تيوصل هاد لا بارتي اللي هي هيدروفوب ما يمكنش يدوز. دونك هو كيدوز اترافير دي بور، اترافير يعني دي كانو اللي ممكن خلالهم انه يدوز دو ميليو اكستيريور vers لو ميليو انتيريور ولا لو كونترير. دونك دابا هاد لونطري ولا لا سورتي ديال لو شكون اللي تيتحكم فيها؟ دونك الا خدينا واحد لا سيلول، دونك غادي ناخذ عاوتاني واحد لا سيلول. انتقال ديال الماء كيفاش كيكون؟ دونك توجور لو il passe du milieu extracellulaire vers le milieu intracellulaire يعني la vacuole lorsque la concentration اللي كتكون la concentration du milieu intracellulaire est supérieure à la concentration du milieu extracellulaire. فالماء كيدوز du milieu extracellulaire vers le milieu intracellulaire. هنا la concentration bien sûr ديال واحد السوليتي مثلا بحال ساكاروز. داكوغ يعني بحال مثلا تنقولوا ملي كتكون la concentration ديال ساكاروز في le milieu interne est supérieure à la concentration du saccharose dans le milieu externe. donc ديك الساعه راه الماء تيدوز facilement par ce qu'on appelle osmose. donc الماء راه c'est un solvant. l'eau c'est un solvant moudib. donc l'osmose c'est la diffusion des solvants du milieu le plus concentré, d'un milieu qui est plus concentré vers un milieu qui est moins concentré. donc le milieu اللي فيه la concentration كثيرة كنسميوه milieu hypertonique. هذاك لو ميليو اللي فيه لي سوليتي يعني مثلا الميليو اكستراسيلولار فيه لي سوليتي قليله، لا كونسونطراسيون قليل بزاف، النسبه ديال السكر قليله، فتنسميوه ميليو ايبوتونيك. alors ببساطه l'osmose ce sont des échanges ممكن نقولوا échange des solvants d'un milieu entre deux milieux à travers une membrane. donc le passage du solvant, le passage de l'eau est toujours du milieu hypotonique vers le milieu
hypertonique. دائما الماء تيقلب على البلاصه اللي فيها لا كونسونطراسيون كبيره بزاف، يعني واحد الوسط اللي غيش اون سوليديتي. دونك هاد لوسموز سي ان ترونسبور، سي ان ترونسبور اللي هو باسيف. علاش باسيف؟ حيتاش ما كيستعملش الطاقه. يعني هذه دونك الحركه ديال الماء دائما تمشي من واحد الوسط اللي فيه تركيز قليل لواحد الوسط اللي فيه تركيز كتير بزاف. فوالا. ملي غادي نجيو مثلا واحد الوقيته ملي يعني مثلا الماء il entre بواحد الكميه كبيره. دونك عندنا مثلا لا كونسونطراسيون دو ميليو انتراسيلولار كبيره بزاف بالمقارنه مع لا كونسونطراسيون دو ميليو اكستراسيلولار. دونك الماء كيبقى يدخل لا فاكيول من جميع الاتجاهات. واحد الوقيته هاد لا فاكيول شنو غيطرى ليها؟ دونك ديك لا فاكيول غادي تولي يعني ممتلئه. دونك فاكيول remplie او نو، يعني كتكون عامره بالماء. دونك ملي كتكون غومبلي بالماء، ملي كتعمر بالماء، اشنو تيطرى لا سيلول؟ دونك لا سيلول فيجيتال elle devient turgescente. turgescente. هاد سيلول turgescente يعني كنهضروا على لا turgescence. يعني turgescence يعني حاله ديال الامتلاء. دونك turgescence هو lorsque c'est un phénomène lorsque la cellule devient remplie en eau à cause de la variation de concentration de part et d'autre de la membrane plasmique. Alors ملي كيكون عاوتاني العكس، ملي تلقاو مثلا واحد لا سيلول فيها دونك عندنا فيها لا فاكيول وعندنا لا كونسونطراسيون ديال لو ميليو اكستراسيلولار كبير بزاف، ولو ميليو intracellulaire فيه فيه لا كونسونطراسيون ناقصه. الوغ هاد الماء اللي عندنا في الداخل غادي يخرج. دونك غادي يخرج دائما قلنا سولون لوسموس، يعني ان الماء دائما قلنا تيقلب على الوسط اللي فيه لا كونسونطراسيون قليله بزاف، ولا عفوا باردون كثيره بزاف. الوغ ملي غادي يخرج هاد الماء لهاد لو ميليو اكسترا سيلولار، يعني ان الخليه غادي غتفقد الماء. دونك الشكل ديالها غادي يتغير، غادي تولي بلاسموليزي، يعني ان لا فاكيول غادي تخوى من الماء. دونك لا فاكيول غتخوى من الماء، دونك لا كونسونطراسيون غيبقى فيها غير لي سوليتير، غيكون التركيز ديالها كبير بزاف. دونك هذه سي اون سيلول بلاسموليزي. الوغ سيلول بلاسموليزي كنهضروا على لا بلاسموليز. دونك بلاسموليز هو واحد لو فينومين ديال يعني ملي كتلقاو لا سيلول الى دونك يعني فقدات الكميه كبيره من الماء. دونك لا بيرت اللي هي تري امبورطونت دو. الوغ الى دابا من ناحيه ديال ملي تيبقى يدخل الماء من الميليو اكسترا سيلولار فيغ لو ميليو انترا سيلولار، هاد لا سيلول هاد لا فاكيول كتبقى تعمر اللي دوفين رومبلي او نو. واحد الوقيته ممكن نفترضوا كون ما عندناش، كون ما كاينش هاد لا باروا بيكتوسيلولوزيك، شنو غيطرى لا سيلول؟ دونك غادي يطرى ليها ليكلاتمون. الوغ الدور ديال لا باروا بيكتوسيلولوزيك، دونك الدور ديال لا باروا هو لا بروتيكسيون de la cellule végétale. انه تيحمي لا سيلول فيجيتال، يعني لوتي كونتر ليكلاتمون، يعني كيحمي الخليه من انها باش ما يطرش ليها ليكلاتمون. هاد لا باروا علاش دونك قلنا الي بيكتوسيلولوزيك؟ فكيكون كيمتاز بلا ريجيديتي، فهو ريجيد كيكون صلب. علاش؟ حيت فيه البيكتين وفيه سيلولوز. Donc ce sont des fibres, des filaments، يعني des filaments de cellulose اللي تعطيه ديك الصلابه وتيحافظ على الشكل ديال الخليه وتيحميها من الانفجار. لا ميم شوز دونك بالنسبه ملي تتفقد عاوتاني لا سيلول، ملي تتفقد الماء بزاف فتوجور دونك روغاردي بالنسبه لا ممبران إلي ليي دون دي
points bien précis avec la paroi pectocellulosique. Donc فاك تحمي لا سيلول ملي تكون في تيرجيسونس تحميها من ليكلاتمون، وحتى فاش كتكون بلاسموليزي تحمي هاد لا ممبران بلاستيك باش ما يتقطع. يعني دائما عنده دي بوين مربوط فيهم la membrane plasmique avec la paroi pectocellulosique. Alors d'abord هضرنا على الماء، غادي ندوزو les échanges de solutés. إلا قلنا بالنسبة للماء تيدوز ولا les solvants en général تيدوز d'un milieu qui est hypertonique ou bien hypotonique vers un milieu hypertonique، غادي نشوفو les solutés. Donc les solutés en général مثلا عندي السكروز، مثلا ملي تناخذ واحد القطعه ديال السكر وتنحطها في واحد لو ميليو فيه لو، اشنو تيطرى لهاد القطعه ديال لو سكر؟ دونك واحد الوقيته غادي نلقاوها دابت، غادي يطرى ليها الذوبان. اذا في هذا الذوبان شنو هو الذوبان؟ يعني ان هاد البلاصه هادي il est plus concentré en sucre، يعني فيها لا كونسنطراسيون طالعه بزاف. دونك ملي تنحطوها في الماء هاد الوسط هذا، هاد الميليو هذا il est ايبوتونيك. دونك ايبوتونيك ما فيهش السكر، فيها الماء، يعني الي ايبوتونيك لا كونسنطراسيون قليله بزاف. وهاد البلاصه هادي الوسط ديال القطعه ديال السكر الي ايبرتونيك. دونك الي ايبرتونيك وهاد الوسط الي ايبوتونيك. واحد الوقيته تتلقى هاد الكاس هذا ما كتلقاش مازال ديك القطعه ديال السكر وكتلقى الماء كامل حلو. اشنو تعني هذا؟ يعني ان هاد الماده هذه فهي انتشرت من هاد البلاصه اللي هي ايبرتونيك فيغ هاد البلايص هادو اللي هما ايبوتونيك، يعني كنلقاو داك المحلول كيولي هوموجين. دونك من خلال هاد التجربه هادي ممكن نستنتجوا بان لي سوليتي، دونك لي سوليتي اون جينيرال فتتنتقل دو ميليو كي ايبرتونيك vers le milieu qui est hypotonique، يعني عكس ديال الماء قلنا راه تيقلب على البلاصه اللي فيها لا كونسنطراسيون كثيره. باغ كونطخ بالنسبه لي سوليتي لا، سواء درنا فيه الملحه درنا في السكر، دائما هاد لي سوليتي فتنتقلوا من واحد الوسط اللي فيه لا كونسنطراسيون كثيره لواحد الوسط اللي فيه لا كونسنطراسيون قليله بزاف. فوالا هادشي اللي عندنا بالنسبه شفنا لوسموز، شفنا لي سوليتي. دونك هذا كنسميوه لا ديفيوجن سامبل. بيان، الوغ غادي ندوزو لواحد مود دو ترونسبور، اوتر مود دو ترونسبور. دائما بالنسبه لهاد دونك بالنسبه لهاد يعني هنايا راه تندوزو يعني باختصار باش نفهمو اكثر وما كنمشيش لي زيكسبيريونس. دونك لي زيكسبيريونس كاملين اللي شفنا فشفنا الاكسبيريونس ديال البطاطا ملي تنحطوا قطع ديال البطاطا تنحطوها في الماء وتنبدلوا التراكيز، تلقاو بان الحجم ديال هاد القطع ديال البطاطا تزاد. ملي تيكون التركيز ديال السكر قليل فكنلقاو الطول ديال البطاطا تزاد. كيفاش كنفسروا هذا ارتفاع في الطول؟ بان الماء اولا لي سيلول كيوليو تيرجيسونط، يعني كيعمروا بالماء. واحد الوقيته كنلقى بان واحد لا كونسنطراسيون كنبقى نزيد في التركيز، واحد الوقيته تلقى بان هاد الطول ديال هاد القطع ما كيتزادش. اشنو تيعني هذا؟ بان الماء ما دخلش من الوسط الخارجي للوسط الداخلي. علاش ما دخلش من الوسط الخارجي للوسط الداخلي؟ يعني ان التركيز ديالو برا كيساوي التركيز ديال الداخل. دونك ملي كيكون عندنا دو ميليو، لو ميليو 1 و لو ميليو 2، قلنا الا فيه واحد الوسط فيه تركيز كتير كنسميوه ايبرتونيك، هذا فيه التركيز قليل كنسميوه ايبوتونيك. ديما بالنسبه لما كيمشي من ليبوتونيك فيغ لو ميليو ايبرتونيك. علاش كيمشي من هذا الوسط لهذا الوسط؟ باش واحد الوقيته كنلقى لا كونسنطراسيون ديال لي دو ميليو، يعني لا كونسنطراسيون اللي كاينه هنايا هي لا كونسنطراسيون اللي كاينه هنايا. دونك هذا ديك الساعه كنهضروا على دو ميليو ايزوتونيك. فوالا، يعني الوقيته فاش تنلقى مثلا القطعه ديال البطاطا ما تزادش في الطول فكنعرف هذيك لا كونسنطراسيون اللي درت في داك لو ميليو اكسترن هي لا كونسنطراسيون ايزوتونيك.
دونك بطبيعة الحال ممكن نحدد هذيك لا كونسونطراسيون ملي تنمثل لا فارياسيون ديال لا لونغور اون فونكسيون دو كونسونطراسيون. يعني ديك لا فارياسيون كنلقاها تغير ديال يعني ان طول ديال انيسيال ديال القطعة ديال البطاطا انيسيال كيساوي طول ديالها في ليطاب فينال، يعني كانت 5 ولات 5، يعني ديك لا كونسونطراسيون اللي درت في لو ميليو اكسترن extérieur هي اللي تتساوي لا concentration du milieu intérieur de la cellule، يعني ديك لا concentration هي لا concentration ايزوتونيك. لا ميم شوز دونك بالنسبه للاكسبيريونس اللي شفنا بالنسبه لي سيلول دونيون باش كنشوفوا الخليه كيفاش تتغير فاش كنديروا واحد الماده فتلقاو لا سيلول il devient turgescente، يعني هاد لا turgescence ديال لا سيلول يعني بسبب الدخول ديال الماء vers le milieu intracellulaire، donc du milieu extracellulaire vers le milieu intracellulaire. donc اللي مهم في هاد لاكتيفيتي دونك شفنا ليزوتوني، دونك ملي تيكون عندنا لا كونسونطراسيون دي دو ميليو متساويين، لي بوتوني تلقى واحد لو ميليو فيه لا كونسونطراسيون كثيره قليله بزاف مقارنه بلو ميليو اللي هو ايبرتونيك يعني ليبرتوني. لا بلازموليز يعني ان الخليه تتخوى من الماء، دونك لا بيرت دو العكس ديالها هي لا سورجيسونس. لا ميم شوز دونك هنايا بالنسبه لاكتيفيتي 2 هادشي كامل نحاولوا ندوزو ليه باختصار. alors principe des échanges d'eau au niveau de la cellule végétale. Donc هنايا شفنا l'expérience du phénomène d'osmose، l'expérience du trochet. donc في هاد عندنا واحد لوسمومتر درنا فيه ساكاروز ودرنا هنايا واحد لا ممبران اللي تيشبه لا ممبران بلازميك اللي هو سيمي بيرميابل. دونك سيمي بيرميابل سا فو انه تيخلي الماء بوحدو اللي تيدوز لي سوليتي ما تيخليهمش يدوزو. درنا خلينا فيه واحد لو نيفو ديال اش 0 ديال هنايا حطينا فيه يعني سوليتي دو ساكاروز. في لا فان ديال ليكسبيريونس لقينا بان هاد لو نيفو خليناه في اش 0 ولا في اش 1. يعني كيفاش نفسروه؟ ما يمكنش نفسروه الا بصعود الماء اللي كان في هاد الكريستاليزوار فار لومبول دو فار. يعني هاد المرور هذا ديال الماء من ان ميليو كي ايبوتونيك vers un milieu qui est hypertonique هو الفينومين دوسموز هو اللي تيمثل لينا شنو هو لوسموز. الوغ او ليو باش اننا نبقاو نهضروا على لا كونسونطراسيون يعني او لا ان الماء تيدوز من واحد لو ميليو اللي فيه لا كونسونطراسيون قليله vers un milieu اللي فيه لا كونسونطراسيون كثيره، داروا واحد الفورمول باش تنعرفوا حيتاش ما كاينش فقط لا كونسونطراسيون، راه ممكن مثلا لا كونسونطراسيون يكون كذلك تأثير ديال لا تمبيراتور. دونك لا تمبيراتور كتأثر كذلك على المكونات ديال لا ممبران، الوغ خصنا ناخذوها حتى هي بعين الاعتبار. دونك لا فورمول ديال اللي هي لا بريسيون اوسموتيك اوليو باش نهضروا على لا كونسونطراسيون سولمون كنهضروا على لا بريسيون اوسموتيك. دونك لا بريسيون اوسموتيك تنحسبوها بي كتساوي ار فوا تي فوا سي على ام. دونك بي قلنا بريسيون اوسموتيك اون اتموسفير، ار هي لا كونستانت دي غاز بارفي. دونك ردوا البال بالنسبه دونك هذه راه ثابته. لا بالنسبه لا تمبيراتور مثلا تعطات لك لا تمبيراتور في التمرين بالدوغري، يعني خصك تحولها تمبيراتور ابسولو دونك كتزيد عليها 273 ديك لا تمبيراتور. مثلا الا قال لك عندنا في واحد التمبيراتور ديال لو ميليو ايكال ا 0 دونك انت غادي دير 0 بلس هاد 273 باش كتحولها لكلفن فوا لا كونسونطراسيون. دونك بالنسبه لا كونسونطراسيون ماسيك فهي بالغرام باغ لتر. دونك ممكن ما تعطاش لك هاد لا كونسونطراسيون ماسيك، كتعطى لك مثلا لا ماس وكتعطى لك الفوليوم. دونك الا تعطات لك لا ماس مع الفوليوم راه عندك ديك الساعه راه كتحسب لا كونسونطراسيون ماسيك كدير ام على في وكتدير تطبيق عزيزي. بالنسبه لا ماس مولار لا ميم شوز. دونك لا ماس مولار دونك هي ام على ان. دونك ممكن تعطى لك لا ماس مولار، ممكن تعطى لك لا ماس وتعطى لك لو نومبر دو مول. ديك الساعه يعني كتحسب لا ماس مولار عاد كدير التطبيق. في الحاله ديال الا كان سوليتي ايونيزابل دونك ديك الساعه كتدخل ان يعني يعني كدير لا فورمول كتضربها في لو نومبر ديال لي زيون اللي عندك. دونك فوالا يعني بحال مثلا بالنسبه لهنايا مثلا عندنا ان
Na ولا مثلا Mg2+، دونك هذيك كضربها في جوج، يعني Mg2+ ديال المغنيسيوم، دونك هذيك N هي 2. K+ عندنا واحد، دونك سي با لا بين باش تضيفها هنا. Alors après voilà هنايا شفنا les étapes des cellules. donc la cellule فاش كتكون بلاسموليزي يعني كتفقد الماء، تخرج منها الماء. فاش تكون نورمال يعني كتلقى لا فاكيول يعني في الحاله ديال الموين. وفاش كتكون تورجيسونت فكنشوفوا لا فاكيول يعني فيها بزاف ديال الماء. et après عندنا potentiel hydrique. Donc le potentiel hydrique حتى هو عنده لا فورمول ديال هو لا ريزولطون ديال لا بريسيون اوسموتيك مع لا بريسيون دو تورجيسونس dans chaque compartiment. دونك هنايا يعني في الحاله ديال لا سيلول فتنحسب لا بريسيون اوسموتيك وتنحسب لا بريسيون فاش كتكون لا سيلول تورجيسونت وكنجمع بيناتهم. دونك بريسيون دو تورجيسونس موان لا بريسيون اوسموتيك وتعطينا لا بوتنسيال هيدريك. دونك هذا البوتنسيال هيدريك فتلاحظوا مثلا هنايا عندنا دو ميليو، عندنا واحد لو ميليو ايبوتونيك وعندنا واحد لو ميليو ايبرتونيك. دونك دائما وعندنا هنايا واحد لا ممبران سيمي بيرميابل. كنشوفوا بان لو نيفو ديالو هنايا كيساوي لو نيفو ديالو في الدوزيام كومبارتيمون. راه واخا كنشوفوا عندنا نفس المستوى ديال الماء راه ما عندناش هنايا التوازن، ما عندناش لي يعني دو ميليو ايزوتونيك، حيت الا شفنا لا كونسونطراسيون هنايا غادي تكون قليل بالمقارنه مع لوتر كومبارتيمون. دونك باش يكون ليكيليبر الماء كيدوز من هذا لو كومبارتيمون vers لو كومبارتيمون اللي فيه لا كونسونطراسيون très importante. Donc l'eau se déplace du milieu hypotonique vers le milieu hypertonique jusqu'à l'isotonie. ملي تنديرو مثلا هنايا واحد باش مثلا هنايا واحد ليطا راه يعني مختلف على الدوكيمون اللي قبل. عندنا لا ميم شوز دو كومبارتيمون، واحد الكومبارتيمون درنا فيه فقط الماء والكومبارتيمون الاخر كاين فيه الماء مع لو سوليد. يعني الا حيدنا هاد لو بيستون راه يبقى يجوز الماء من هاد لو ميليو كي ايبوتونيك فيغ لو ميليو ايبرتونيك باش يكون ليكيليبر. ولكن هاد ليكيليبر راه ما عمرو يكون ما حد لي سوليتي ما كيدوزوش من هاد لو ميليو ايبرتونيك فيغ لو ميليو ايبوتونيك. دونك داكشي علاش كنديرو خصنا واحد لا بريسيون باش يكون المستوى ديال الماء في هاد الجهه هو المستوى ديال الماء في الجهه المقابله. دونك يعني هاد لا بريسيون اللي تنضيفو يعني اصطلحنا عليها واحد البوتنسيال هيدريك اللي تيخلي ليكيليبر باش يكون عندنا الكميه ديال الماء في هاد الكومبارتيمون كتساوي لا كونتيتي دو في لوتر كومبارتيمون. فوالا بالنسبه l'osmose. غادي ندوزو دابا لا ديفوزيون اللي هضرنا عليها من قبل. alors mise en évidence des échanges de soluté au niveau de la cellule végétale. دونك هنايا ملي تناخدو مثلا واحد المحلول بحال ديك الحاله ديال السكر تنحطوها في الماء، واحد الوقيته كنلقى بان اللون ديال هاد الماء راه تبدل. هذا كيتسمى ديفوزيون سامبل، ما كيحتاجش طاقه. دونك سي با لا بين باش نعاودو دونك هادشي كامل راه هضرت عليه في الاول. فوالا بالنسبه لهاد ليكسبيريونس فيش تكنيك بور ماتر اون ايفيدونس لا ديفوزيون سامبل. دونك هادي فقط باش نبينو هذا لا ديفوزيون سامبل كيفاش تيطرا. لا ميم شوز هنايا لوسمومتر درنا في الاول واحد لو نيفو H0، من بعد لقينا بان داك لو نيفو يعني تزاد. هنايا بالنسبه لهاد ليكسبيريونس دونك خدمنا ب سوليسيون دو سولفات دو كويفر، وهنايا درنا واحد لا ممبران دو سيلوفان مع الكريستاليزوار درنا فيه لو ديستيلي. الوغ في الاول درنا لو نيفو H0. الوغ هاد السوليسيون دو سولفات دو كويفر عنده لا بوسيبيليتي، عنده امكانيه انه يدوز من هاد لا ممبران دو سيلوفان، ولكن لقينا ابري 2 زور لقينا بان هاد لو نيفو H0 طلع ل H1. يعني هذا كيفاش نفسروه بان هاد الماء اللي عندنا في الكريستاليزوار راه الى باسي ا ترافير لا ممبران دو سيلوفان. علاش هو الاول سبق؟ حيتاش لا كونسونطراسيون انيسيال ديال هاد السولفات دو كويفر كبيره بزاف، يعني ما يمكنش انه يدوز اترافير لي بور اللي كاينين في هاد لا ممبران دو سيلوفان. دونك يعني داكشي علاش خاص الماء هو الاول كيدير لا ديلوسيون، كينقص التركيز ديال هاد
السلفات دو كويفر عاد ديك الساعة ممكن هاد السلفات دو كويفر يدوز vers le cristallisoir. Et voilà, maintenant une fiche technique pour mettre en évidence la diffusion orientée. Donc la diffusion orientée, عندنا هنايا donc monter entre la mélamelle un fragment d'épiderme d'oignon blanc dans une goutte de rouge neutre très dilué. Alors في هاد l'expérience خدمنا ببصلة بيضاء. دونك هذيك البصلة البيضاء دونك الخلايا ديالها راه هي اصلا يعني بيضاء. ملي تنحطوها في واحد لو ميليو اللي فيه ولا تنزيدو ليها لو روج نوتر هو تري ديليي. دونك لاحظوا معايا تري ديليي. علاش درنا تري ديليي؟ باش هو هاد لو روج نوتر يدوز ديريكتومون لداخل ديال لا سيلول، حيت الا ما درناش تري ديليي دونك هذاك لا كونسونطراسيون ولا دوك المواد اللي كاينين في داك الماء اللي كاين في لا فاكيول دو لا سيلول هو اللي غادي يخرج. دونك ابري ملي خدينا هاد لو روج نوتر وضفناه للخلايا روج نوتر تري ديليي ضفناه للخلايا ديال لونيون، لاحظنا بان لا فاكيول ديال هاد لي سيلول راه تلونوا. اذا هاد التلون هذا ما يمكنش نفسروه الا بان داك لو روج نوتر اللي حطينا في لو ميليو اكسترا سيلولار راه دخل لداخل ديال لا سيلول فيجيتال. من بعد واحد الوقيته اوبسيرفاسيون دونك اوبسيرفي لا بريباراسيون ميكروسكوب دونك خلال 5 دقائق عندنا اي ابري 30 مينوت مورا 30 دقيقه تتبان لينا بان لا سيلول اللي كانت فقط في الاول عندنا لو روج نوتر في لا فاكيول ولات تورجيسونت. علاش تورجيسونت؟ دونك اوتوماتيكمون فاللي عندنا لا كونسونطراسيون ديال لو ميليو انتراسيلولار طالع بزاف فالماء تيدوز باغ اوسموز دو ميليو ايبوتونيك vers لو ميليو انتراسيلولار اللي هو ايبرتونيك باش يدير ليكيليبر اونتر لي دو ميليو. دونك فوالا غادي نشوفوا هنايا fiche technique pour mettre en évidence le phénomène de dialyse. Donc الدياليز هي واحد العمليه يعني تدار الناس اللي عندهم مشكل في الكيلي. دونك يعني كتلقى دونك الدور ديال الكليه هو التصفيه ديال الدم، ولكن كيكون مثلا اللي عنده المشكل في الكليه كسوا هاد الكليه يعني ما كتخدمش مثلا طومبوريرمون واحد المده زمنيه ولا ما كتخدمش كاع، دونك فالشخص كيضطر انه يدير الدياليز ديك العمليه ديال التصفيه ديال الدم، ويعني مده ديالها كتراوح حتى 4 سوايع في الحصه. الوغ هاد الدياليز هذا شنو تيدار فيه؟ يعني بحال كيديروا دو ميليو، واحد لو ميليو كيكون فيه لو بور يعني لو ديستيلي اوتمون بور، والبلاصه الاخرى كيدوز منها الدم. الوغ ديك الساعه كاع الحوايج دونك بالنسبه للدم دونك هنايا لو سون. دونك لو سون شنو الحوايج اللي كيكونوا في لو سون؟ تلقاو فيه لي غلوبول روج، لي غلوبول بلون، كيكون فيه لي بلاكيت انسي دو سويت. دونك هادوك سو سون دي سيلول اللي لا طاي ديالهم كبيره دونك ما يقدروش يدوزو اترافير هاد لا ممبران. الوغ شكون اللي تيدوز اترافير هاد لا ممبران؟ بحال مثلا لي غاديكو دونك المواد الكيميائيه. دونك فاش الشخص كيستعمل مثلا بحال لي ميديكامون ولا بحال مواد غذائيه اللي تتخلي يعني الشق العضوي ديال المواد اللي غاديكو ليبر. دونك هادوك لي غاديكو ولا هادوك لي ماتيير فتيدوزو اترافير هاد لا ممبران. علاش؟ حيت لو سون الي ايبرتونيك، لا كونسونطراسيون ديالهم في لو سون كبيره بزاف. دونك هما تيقلبوا على واحد الوسط اللي فيه لا كونسونطراسيون منخفضه. دونك هادي شنو هذا؟ سي دو لا ديفوزيون. Donc c'est la diffusion à travers la membrane du milieu hypertonique vers le milieu hypotonique. Donc هذه هي العمليه ديال الدياليز. دونك غير هو باش انه كيبقى يدوز هاد الدم هذا دونك اترافير cette membrane باش يطرى ليه عمليه ديال échange entre deux milieux, un milieu qui est hypotonique et un milieu qui est hypertonique اللي هو le sang. دونك ليكسبيريونس اللي خدينا دونك خدمنا بلوف. دونك علاش خدمنا بلوف؟ حيت خدينا داك لا ممبران انترن اللي فيها اللي هي حتى هي سيت اون ممبران سيمي بيرميابل ولا عندها دي بور. هي اللي وراتنا بان فريمون لا ممبران بلازميك راه ممكن يدوز فيها دي ماتيير مواد كيميائيه des molécules, des solutés à travers هذيك la membrane. Donc شنو درنا في البيضه؟ خدينا
البيضة قسمناها على جوج، حيدنا لو بلون دوف، حيدنا لو جون دوف، خدينا هاد لابارتي هادي هرسناها وحيدنا هاديك القشرة، وحاولنا نحافظو ولا نخليو ديك لا ممبران تبقى هي بوحدها. اي ابخي خدينا واحد لو ميليو درنا فيه لومبوا داميدون، وهاد البلاصة هادي درنا فيه لو ايودي. كنعرفوا بان لو ايودي الى تلاقى مع لومبوا داميدون فاللون ديال لو ايودي تنعرفوه يعني تقريبا هو اورانج ولا روج، يعني اللون ديالو داير بحال هكا، و لومبوا داميدون كيكون بلون. دونك هاد البلاصه راه فيها لا كولور بلونش، وهاد البلاصه فيها لا كولور اورانج. ملي تيتلاقاو هاد جوج فتيعطيونا واحد لو بلو فونسي، بلو دو نوي ولا بلو فونسي. الوغ يعني الا لقينا بان هاد في هاد لوف ولا في هاد لا بارتي il a changé de couleur، تبدل اللون ديالها، ولات وليو باش تبقى اورانج ولات بلو دو نوي، يعني ان هاد لومبوا داميدون راه داز من هاد لو ميليو هذا فيغ لو ميليو الاخر. الا لقينا لا ميم شوز، الا لقينا تبدل اللون في هاد لا بارتي هادي في لومبوا داميدون، هذا كيعني ان هاد لو ايودي داز من اترافيغ لا ممبران. دونك مورا التجربه غادي نلاحظوا بان دونك في الكاس اللي فيه لومبوا داميدون راه تبدل اللون ديالو، هذاك يعني بان لو ايودي الى باسي اترافيغ هاد لا ممبران هادي اللي هي سيمي بيرميابل. Diffusion simple et diffusion facilitée. Alors, la diffusion facilitée, on a une étude de la vitesse de diffusion du glucose en fonction de sa concentration à travers une membrane séparant deux compartiments liquidiens. Le premier contient une solution de glucose et le deuxième contient l'eau distillée. Donc, on a deux milieux. Donc, le milieu l'eau. Donc, on a le milieu de l'eau, فيه l'eau distillée. Le milieu الثاني فيه le glucose. Alors, l'expérience الأولى هنايا درنا واحد لا ممبران اللي هي بيولوجيك. اشنو تنلاحظوا؟ دونك كنحاولوا اننا نقيسوا la vitesse de diffusion ديال le glucose en fonction de la concentration du glucose. هنايا في هذا الوسط هذا فيه الجلوكوز وهذا فيه لو ديستيلي، اوتوماتيكمون لو جلوكوز كساتوا دونك بالنسبه لهنايا الجلوكوز يعني سولون لا ديفيزيون اللي تنهضروا عليها غادي يدوز من هاد البلاصه لهاد البلاصه، من لو ميليو اللي فيه بلو كونسونطري فيغ لو ميليو اللي هو موان كونسونطري. وكاينه بوسيبيليتي اوسي باش الماء يدوز اترافيغ هاد لا ممبران، يعني كساتوا ممكن يطرا اوسموز وممكن يكون كذلك ديفيزيون. دونك ما حدنا درنا لا ممبران بيولوجيك غادي نشوفوا شنو تيطرا. دونك غادي نقيسوا لا فيتاس دو ديفيزيون ديال لو غليكوز اترافيغ سيت ممبران بيولوجيك. في الحاله الاولى خدمنا بواحد لا كونسونطراسيون واحد يعني فابل، وفي الحاله الثانيه زدنا لا كونسونطراسيون ولات جوج، وفي الحاله الثالثه درنا واحد لا كونسونطراسيون 3. دونك فاش درنا واحد لا كونسونطراسيون واحد مثلا، يعني درنا واحد لا كونتيتي ديال الجلوكوز في هذا ولا واحد لا كونسونطراسيون دو جلوكوز في هذا لو ميليو اللي هي فابل، كنلقاو بان لا فيتاس ولات مثلا في واحد، وفاش درنا لا كونسونطراسيون 2 ولات لا فيتاس في مثلا في 2. دونك خرج لينا المنحنى، وفاش درنا لا كونسونطراسيون 3 ولات لا فيتاس في 2 ما تبدلاتش، يعني المنحنى غيخرج بحال هكا. اشنو تنلاحظوا؟ دونك la vitesse de diffusion du glucose à travers la membrane biologique augmente en fonction de concentration jusqu'à une valeur, jusqu'à C2, la vitesse demeure constante.
لان لا فيتاس دو ديفيوجن السرعه ديال النفاذيه ديال هاد الجليكوز من خلال هاد لا ممبران غادا تتزاد. كل ما زدت الجليكوز كل ما زدت التركيز كل ما تتزاد. ولكن واحد الوقيته واخا كنزيد مثلا ندير هنايا سي 4 سي 5 غتبقى دائما لا فيتاس دو ديفيوجن كتبقى ثابته. عكس الا درنا واحد لا ممبران بيولو ارتيفيسيال، واحد غشاء اللي هو مصنع، تلقى كل ما زدت لا كونسونطراسيون الا و تتزاد كتزاد لا فيتاس، يعني كيخرج بحال هكذا فونكسيون لينيا، واحد الداله خطيه. كل ما تنزيد سي 4 كتولي في 3 سي 5 باردون سي 3 كتكون في 3 سي 4 الكونسونطراسيون 4 كتولي فيتاس غادا وتتزاد. يعني شنو سنلاحظوا؟ يعني ان la vitesse de diffusion augmente en fonction du glucose en fonction de la concentration du glucose وتنحبس. الا بغيت نفسر يعني هاد التغير علاش بالضبط هذه كتبقى ثابته، فكيمكننا نفهموا بان في لا ممبران بيولوجيك فيه دي بحال دي بور، يعني بحال بيبان. هاد البيبان فاش تندير مثلا واحد لا كونسونطراسيون ديال واحد غليكوز، مثلا نفترض درت واحد لا موليكول، دونك هاد الغليكوز غادي يدوز في واحد الوقيته وجيزه. مثلا غادي يدوز، مثلا نفترضوا بان الغليكوز كيمر مثلا في كل ثانيه، يعني واحد غليكوز غادي يدوز في ثانيه واحده. مثلا درت جوج، دونك هاد جوج غادي يدوزو كاملين بواحد السرعه اللي هي كبيره. درت ثلاثة، دونك درت ها في واحد، الا درت واحد في جوج دونك غادي يدوزو كاملين جوج غليكوز بار سكوند، حيتاش عندي باب اخر. الا درت ثلاثة ديال لي غليكوز، درت ثلاثة ديال لي غليكوز، هذا كامل غادي يدوزو في الثانية، يعني ثلاثة مثلا غليكوز بار سكوند في 3 كنلاحظ كيتزاد. ولكن الا درت ربعة ديال لي غليكوز، يعني شحال غادي يدوز في الثانية؟ دائما ثلاثة غليكوز بار سكوند، يعني في خلال الثانية هادو خدامين، هذا خصو يتسنى، يعني خصو يتسنى حتى يدوز شي واحد عاد يتبعو. دونك ديك الساعة بالنسبة لا ممبران اللي هو بيولوجيك. ولكن بالنسبة لا ممبران ارتيفيسيال فيه بحال فيه بزاف ديال لي بروتيين ترانسممبراني، هادو كيتسموا دي بروتيين ترانسممبراني، يعني il facilite داكشي علاش كنسميوه ترانسبور فاسيليتي. درنا واحد غليكوز غادي يدوز واحد غليكوز بار سكوند، يعني فيه بزاف ديال لي بور. درنا جوج غادي يدوزو جوج غليكوز بار سكوند. درنا ثلاثة غليكوز بار سكوند. درنا 4 دونك غادي وتيتزاد ما تيوقفش. فوالا هذا هو la différence entre membrane biologique et membrane biologique et membrane artificielle. داكشي علاش كتخرج لينا هنايا غادا تتزاد بواحد الطريقه اللي هي مستمره، وهنايا كتكون كتزاد واحد الوقيته كتحبس. نشوفوا دابا بالنسبه للترونسبور اكتيف. دونك بالنسبه للترونسبور اكتيف هنايا عندنا واحد عندنا واحد الالغ اللي هو فالونيا، كيعيش في الماء. الا خدينا هاد الالغ هذا تلقاو دونك يعني خليه، عباره عن خليه سون دي زيتر فيفون يونيسيلولار، كيكون فيها لو ميليو، عندنا لو ميليو انتراسيلولار وعندنا لو ميليو اكستراسيلولار، الوسط الداخلي ديال هاد الالغ والوسط الخارجي يعني الماء ديال البحر. الوغ عندنا لي زيون، عندنا ان ا بلس وعندنا كا بلس. الوغ بالنسبه لان ا بلس فتلقاوها في لو ميليو اكستيريور كثيره بزاف 440 مول بار لتر، وفي لو ميليو انتراسيلولار فيها 85 مول بار لتر. وبالنسبه لكا بلس تلقاو في لو ميليو انتراسيلولار لا فاكيول 400 مول بار لتر، وفي لو ميليو اكستراسيلولار كنلقاو 10 مول بار لتر. يعني هنايا راه ما كاينش ليكيليبر، يعني نورمالمون ليكيليبر يعني خص القيمه اللي كاينه في لو ميليو اكستراسيلولار هي القيمه اللي كاينه في لو ميليو انتراسيلولار. لا ميم شوز بور كا بلس، يعني ما كاينش ليكيليبر. نورمالمون هاد مثلا بالنسبه لان ا بلس اللي كاين في لو دو مير خصو يعني يدخل داخل ديال الخليه باش يكون ليكيليبر، وكا بلس اللي كتير بزاف في الخليه في الفالونيا خصو يخرج باش يكون ليكيليبر. الوغ الى هنايا فواحد كيفاش دير واحد ليكسبيريونس فاش تضيف واحد لينيبيتور دو برودكسيون دا تي بي، فاش تحيد لينيرجي لهاد لي سيلول ولا لهاد لي زالغ
cela provoque la disparition de la différence de concentration entre les deux milieux. ملي تنضيف واحد المادة اللي هي تتحيد ولا تتمنع انتاج الطاقة عند هذه الخلية، تلقاو بان رجع ليكيليبر، يعني ان هاد ان ا بلس اللي كاين برا تيدخل داخل ديال الخلية، وهاد كا بلس كيخرج باش يكون ليكيليبر. يعني شنو تنفهموا من هنايا؟ تنفهموا بان في الحاله دونك من بعد الى فاش تيكون ليكيليبر كتكون لا مور ديال هاد لي زالك، يعني ان ملي تيكون التوازن لي زالك كيموتوا. الوغ شنو تنفهموا؟ بان هاد ان ا بلس وقت ما يعني كثرت العدد ديالها كتير في لافاكيول، راه تيخرج هاد ان ا بلس من الداخل ديال الخليه لبرا. يعني تيمشي من واحد الوسط اللي فيه لا كونسونطراسيون قليله لواحد الوسط اللي فيه لا كونسونطراسيون كثيره، يعني العكس ديال لا ديفيزيون. دونك انه باش يدوز من واحد الوسط اللي فيه سي ان ميليو كي ايبوتونيك فيغ ان ميليو ايبرتونيك، وكنهضر على ان ا بلس، دونك سوليتي خاصو لينيرجي، يعني خاصو دي بور ولا خاصو دي بروتين ترانسممبراني، وهادوك لي بروتين تيخدموا بلينيرجي، تيخدموا بلا تي بي، حيت الا حيدنا لا تي بي ما كيبقاوش يخدموا، يعني هادو هو اللي تيدخلوا. دونك هاد لي بور تيمنعوا هادو يدوزوا لو ميليو انتراسيلولار، وتيخرجوا الحاجه اللي تزاد في ان ا بلس في الداخل. لا ميم شوز بور كا بلس، يعني كا بلس لا فاكيول تتكون فيها بزاف ديال كا بلس بالمقارنه مع لو ميليو اكسترا سيلولار. يعني كل ما كتر في لو ميليو اكسترا سيلولار كا بلس الا هو خصو يدخل داخل ديال لا فاكيول، يعني انه يمشي من واحد الوسط لي هيبوتونيك فيغ ان ميليو كي هيبرتونيك، سي ان ترونسبور اكتيف il nécessite de l'énergie. فوالا هادشي اللي عندنا هنا. بالنسبه للدوكيومون 4، alors بالنسبه للدوكيومون 4 عندنا la structure de la paroi squelettique et de la membrane plasmique. Alors, la paroi squelettique, il est composé essentiellement les mohem par la cellulose, fait la pectine. دونك هادو تعطيوه واحد لا ريجيديتي اللي تتحمي الخليه pour lutter contre l'éclatement lors de la turgescence. La même chose هضرنا على هاد la membrane plasmique. Il est composé par une bicouche lipidique وكل بيكوش كتكون ولا كل كوش كنلقاو فيها دي فوسفوليبيد. فوسفوليبيد كيكون فيها الجليسيرول فوسفات الغاديكال وواحد لا كو هيدروفيل، واحد لا تات هيدرو باردون كو هيدروفوب اي تات هيدروفيل. فوالا هذا موديل دي موديل لي شي حاجه هيستوريك زعما نهضروا عليها. ابخي لو رول دي بوال ابسوربون راه هضرنا عليهم حتى هما، كيكونوا في واحد لا بارتي اللي سميناها لا زون بيليفير، تيكونوا فيها لي بوال ابسوربون وهما اللي تي ابسوربيو لو اي لي سيل مينيرو. وهضرنا كذلك دونك عندنا هو بوال ابسوربون كنلقاو فيه سيتوبلازم، كنلقاو فيه فاكيول، كيكون فيه النوايو، دونك سي اون سيلول فيجيتال. وهاد البوال ابسوربون ملي تيدوز ليه الماء ولا تيدوز ليه الاملاح المعدنيه، دونك الماء تيدوز سو فورم يعني على شكل دونك سولون لو سموز. ملي تتكون لا كونسونطراسيون في الداخل راه تيدوز الماء من برا لداخل. ولي سوليتي حتى هما يعني دونك في واحد لو سول التربه ملي تكون فيرتيل، يعني كأن لا كونسونطراسيون ديال لي سوليتي فيها كنلقاو فيها الاملاح المعدنيه بزاف، دونك اوتوماتيكمون لا كونسونطراسيون في لو ميليو دو سول كيكون كتير بزاف، دونك راه سولون لا ديفيزيون سامبل كيدوز اترافير هاد لي بوال ابسوربون. ولكن ملي كيدوز من هاد البوال فكيدوز من خليه لخليه بنفس الطرق اللي شفنا، غير هو ملي تيوصل لواحد البلاصه. مثلا عندنا بوال ابسوربون، عندنا لا بريسيون اوسموتيك 0.7 واحد ابخي عندنا 1.4 1.5. دونك هنايا لا كونسونطراسيون غادا تتزاد، يعني البريسيون اوسموتيك غادا تتزاد، دونك لا كونسونطراسيون غادي تتزاد. الوغ بالنسبه للماء سا باس دون فاسون اللي هي سلسه، يعني باس دان ميليو كي hypotonique vers un milieu hypertonique ainsi de suite. Donc ملي تيفوت هذا الكورتكس كيوصل لوندوديرم كيوصل vers les vaisseaux conducteurs. دونك بالنسبه لي فيسو كوندكتور اللي ما هضرناش عليهم، عندنا دو تيب. دونك قلنا كتكون عندنا لا بلانت. الوغ لا بلانت كتجيب لو اي لي سيل مينيرو، لو بلس لي سيل مينيرو كتجيبهم من لو سول. علاش كديهم فاغ
les feuilles. Alors les feuilles هو le siège ديال la photosynthèse. علاش؟ حيت باش انها دير ماتيير اورغانيك قلنا راه خاصها لو، خاصها لي سيل مينيرو، خاصها لي زيشونج غازو، خاصها لا لوميير. هاد الماده هذه اللي تتجي من لي غاسين تتسمى لا سيف. بحال مثلا بالنسبه للوم ولا بالنسبه للانسان ولا بالنسبه لي زانيمو كنلقاو عندهم دي فيسو عروق وكيكون فيهم الدم. بالنسبه للنبته كيكون عندها لا سيف بلاصه الدم. دونك عندها لا سيف، داك لا سيف اللي تتجي من لي غاسين فيغ لي فوي كنسميوها سيف بروت. وكاينه بالنسبه لهاد لي غاسين راه الا خليتيهم مثلا هكذا في واحد تي زيرو غادي تجي في تي ان غتلقاهم غادي وتي يعني كيطرى لهم لا بروليفيراسيون، غادي تيقلبوا على الماء في لو سول. الوغ هاد الازدياد ولا هاد لوغمونطاسيون دو تاي ça nécessite دي ديفيزيون سيلولار، يعني ان الخلايا اللي كانوا هنايا كينقسموا. الوغ هاد الانقسام في حد ذاته ديال الخلايا راه تيحتاج الطاقه، كيحتاج لينيرجي شيمي. هاد لينيرجي شيمي منين غيجيبوها لي غاسين؟ فتجي من لا ماتيير اورغانيك. لي غاسين راه ما كيديروش التركيب ديال الماده العضويه. الماده العضويه كتجي من لي فوي لو سياج دو لا فوتوسينثيز. الوغ لي فوي بالدور ديالها كتصيفط ليها la matière organique. La matière organique كتجي في des vaisseaux sous forme de sève élaborée. واحد لا سيف élaborée كيكون فيها les matières organiques اللي تستعملهم هاد les cellules باش تحصل على الطاقة وباش تدير les divisions ديالها. Voilà, merci pour votre attention et bon courage pour l'évaluation.